السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. برحب فيكم في محاضرة جديدة من محاضرات مساق التأثير والتركيب الصوتي. وإن شاء الله تعالى في محاضرتنا اليوم راح يكون في عنا تطبيق عملي على Sound Effect Creation. راح يكون معنا مجلد نشتغل عليه اللي هو Sound Design AA. هذا المجلد زي ما تعودنا من قبل إنه ناخذ منه نسخة ونشتغل على واحدة من النسختين، نعدل عليها بحيث تظل النسخة الأصلية بدون تعديل، لأنه فيها الأصوات الأصلية والفيديوهات الأصلية. نفتح هذا المجلد، راح نلاحظ فيه مجموعة من المجلدات ومجموعة من الملفات للأوديشن وملفات البريمير، وكل مجلد من هاي المجلدات أيضا موجود فيها ملفات صوتية أو ملفات فيديو. راح نحاول يعني نستخدم العدد الأكبر من هاي الملفات. نبدأ في العمل من ملف البروجكت تبع البريمير بيد الانيميشن 1. نفتح هذا البروجكت، طبعا راح يفتح لي باستخدام برنامج البريمير. هنا اعطاني تنبيه انه المشروع او البروجكت المعمول عندك معمول بنسخة اقدم، فاحنا نعمل له كونفيرت. هاي اوكي. هيفتح عندي تراك للفيديو وتراكين للصوت ليفت ورايت. التراك الأول هذا فويس أوفر، لو أنا عملت ميوت عليه بسمع الثاني ميوزك. لو عملت ميوت على ميوزك بنسمع إنه هذا هو When الفويس. pedaling, all of your leg muscles work during a revolution, but there are two phases where muscle groups tend to dominate the movement. The downstroke is dominated by the gluteus maximus from 0 to 90 degrees, but this dominance transitions to the ham. طيب الآن الهدف من المشروع اللي احنا راح نشتغله، أول شغلة نعمل ساوند ديزاين وساوند إديتنج، لكن في مرحلة بعد الفيديو إديتنج. يعني عندنا التيم تبع الفيديو إديتنج اشتغل وأنتج لنا هذا الفيديو وركب عليه هاي الأصوات. وطبعا احنا في عندنا إمكانية إنه نشتغل يعني على الأوديو داخل برنامج الأوديشن. يعني لو احنا على ويندو، في راح نلاحظ إنه في عندي أوديو كليب ميكسر، وممكن أنا أشتغل عليه مثلا ميكسينج. وفي عندي كمان الأوديو ميترز وعندي الأوديو تراك ميكسرز. هذا ممكن أشتغل عليه هنا، لكن البروفيشناليتي أكتر راح أخدها في برنامج الأدوب أوديشن. لهيك أنا راح أطلع من هنا فقط في موضوع الصوت، وكأنه هذا البروجكت إجاني بعد المونتاج وتركيب الأصوات بدون إفكتس، وأنا أهتم كشخص متخصص في الصوت أهتم في تراكات الصوت. طيب كيف راح نروح على برنامج الأوديشن من البريمير؟ أول حاجة بدي أكون متأكد إن أنا مختار التايم لاين، ضاغط عليها مش ضاغط على الشاشة من الشاشات التانية. وبقى أخلي البليس هولدر موجود في البداية، ما أكون محدد ولا تراك بالشكل هذا. نضغط برا بحيث كلهم عندي ييجوا معاي، ونروح على edit، ومن edit in Adobe Audition. طبعا إذا أنا كنت محدد تراك من هاي التراكات فراح يجيب لي edit clip. أنا ما بدي أعمل edit للكليب، لأن بدي أخذ كل التراكات مرة واحدة وأعالجها باستخدام الأوديشن. فبنروح على edit in Adobe Audition sequence، وهنا راح يجيب لي خيارات كتير. خلينا نروح نشوف إيش هاي الخيارات ونتعامل معها. أول حاجة الملف اللي راح يفتحه على الأوديشن حيكون بهذا الاسم. وين راح يحفظ بروجكت الأوديشن؟ خلينا نعمل براوز نشوف وين هو حافظه. ممكن أنا أرجع بس على المجلد اللي فيه البروجكت تبعي بهذا الشكل. في عندي مجلد أدوب أوديشن انترتشينج، بفتحه وبأخذ المسار هذا بشكل كامل، وأرجع على برنامج البريمير، أعمل براوز وألصق هذا المسار هنا، وهي انتر. أوكي، هنا وصلت للمسار اللي أنا بدي أحفظ البروجكت تبعي فيه وتأكدت منه. طيب نروح على الخيار اللي بعده سيلكشن. راح ناخد منها الانتير سيكونس، كل السيكونس بشكل كامل نروح نعالجها. طيب الفيديو بشكل افتراضي موجود عندي الخيار send through dynamic link، وهذا مهم جدا ان انا اختاره. ليش؟ لانه
بدي اياه انا اي تعديل يصير في البريمير يروح على الاوديشن، واي تعديل في الاوديشن يجي على البريمير. فهذا هو الدايناميك لينكس. طيب اوديو هاندلز، انه الان هذا الملف عندي البريمير قديش مدته؟ نفترض مثلا عندي دقيقة و30 ثانية. هل يضيف لي كمان هنا ثواني إضافية في النهاية بحيث إنه أنا يكون عندي المقدرة إنه أنا أتحرك شمال يمين شمال يمين، أو أزود بعض الأصوات في النهاية للأوترو أو أيا كان؟ هلا إذا كان عندي أنا الرام والمعالج كفاءتهم عالية، فممكن أنا أعمل أو أتركها بالرقم هذا 9 ثواني أو 10 ثواني. لكن إذا كانت الرام أقل والمعالجات قليلة، يعني ما في إمكانية للمعالجة كتير، فأنا ممكن أنزلها لرقم 1. ما بتأثر على الكفاءة، لكن بتأثر إنه قديش معاي مدة للمعالجة بعد ما ينتهي مدة هذا الفيديو. أنا حتركها بهذا الرقم. بنروح على الأوديو كليب إفكت، مكتوب عندي ترانسفير سيتنج، والأوديو تراك إفكت ترانسفير سيتنج. هلا أنا الأوديو كليب لكل كليب من هاي الكليبس تبعت الصوت أنا بدي أحكي له remove all. ليش remove all؟ يعني إذا حدا اشتغل في برنامج البريمير وضاف مؤثرات صوتية هنا، أنا ما بدي إياها. أنا بدي الصوت الخام والمؤثرات الصوتية الخام، بحيث أن أنا أعالجها بشكل كامل باستخدام برنامج أدوب أوديشن. فأي إفكتس موجودة على هذا التراك ارفع لي إياها، وأي إفكتس موجودة على الكليب برضو ارفع لي إياها. شو الفرق بينهم؟ التراك هذا التراك، الكليب إذا كان في إفكتس موجودة مثلا كإفكت تطبق على كل التراكات مرة واحدة، برضو إحنا بدنا نرفعهم، اللي على الكليب كله واللي على التراك كل تراك منهم. طيب كمان خيار مهم جدا إنه أنا أتأكد إنه unselected، تمام، اللي هو ban and volume information. البان نتذكر اللي هي لها علاقة بالليفت ورايت في الستيريو ساوند. إذا كان في عندي برضو عامل تأثيرات أو عامل تغيير في الصوت الليفت والرايت، الشخص اللي اشتغل على البريمير برضو ما بدي إياهم، ما تجيب لي إياهم على برنامج الأوديشن. أنا بدي أشتغل بشكل كامل هناك. طيب الخيار الأخير اللي هو Open in Adobe Audition، هذا بدي أخليه مفعل بحيث إنه الديناميكية، وإنه يفتح الشغل اللي اشتغله هنا يفتحه على الأوديشن ولا على الأوديشن هنا بشكل كامل. ما يطلع لي ملفات يقول لي أنت روح افتحها وبعدين عاود جيبها على بريمير ملفات XML يوصل ما بينهم. لا، هو لحاله يتصرف في فتح وغلق والتوصيل بين الملفات. اوكي، هنا الخيارات هذه مهمة بالنسبة لي على الأقل في هذا البروجكت. راح أعمل اوكي. أنا هنا فتح لي برنامج الأوديشن، جاب لي تراكات الصوت وجاب لي معاه الفيديو. هذه نقطة مهمة جدا، احنا الإعدادات اللي اخترناها إنه يجيب لي معاه الفيديو، واللي هو الخيار اللي أكدنا عليه send dynamic links والentire session. هذول الاثنين بيجيبوا لي الفيديو، لكن بيجيبوا لي إياه عشان تكون الأمور برضو واضحة، بيجيبوا لي إياه بجودة أقل على الأوديشن. هذا ما بيأثر على الجودة اللي في البريمير، بس عشان موضوع يعني أثناء عملية المونتاج ما يكون كتير على الرام والمعالج إنه يتعامل معه. عرفنا قبل هيك نتعامل مع الفيديو، فإحنا من ويندو ممكن نروح نختار الفيديو، موجود عندنا في الأسفل هنا. تمام، الآن شغال الفيديو مع الصوت. طيب داخل برنامج الأوديشن بدنا نشوف نضغط على Edit Preferences ونروح للفيديو. هنا في الفيديو أنا محتاج التايم كود، أعمل له Enable إنه الزمن تبع الفيديو. وين بدنا إياه ممكن نخليه تحت، والسايز تبع التايم كود احنا مهم بالنسبة لنا، فخلينا نعطيه يعني يكون هيك واضح بهذا الشكل. برضو الريزوليوشن تبع الفيديو ممكن من هنا احنا نخفضه او نرفعه فقط في العرض.
علشان موضوع المعالجة، يعني أثناء المعالجة إذا كان مؤثر علينا. فأنا بالنسبة لي حخليه فل، وحسب إمكانيات أجهزتكم تتحكموا فيه. التايم ديسبلاي هنا قد إيش بدكم تشكل التايم اللي ظاهر. احنا الاختيار الافتراضي مناسب بالنسبة لنا. ولاحظوا هو بادي من ساعة وكذا، يعني اللي عمل هذا الفيديو بدأ التايم كود تبعه من ساعة. عادة هذا في المونتاج حتلاحظوه كتير، يعني اللي بمنتجوا فيديو هيبدأ التايم كود من 1 اور، بعدين الباقي. فما في مشكلة، احنا حنطلع او يعني نركز على الجزئية الثواني لأنه الفيديو اللي عنا قصير. طيب رح نعمل اوكي، هاي ظهر عندي. نبدأ نسمع ونلاحظ النقاط اللي حكينا فيها في المحاضرات الماضية. راح ألاحظ إنه في مشكلة في الصوت. الصوت كتير saturated، تمام، كتير جاي على اللون الأحمر. فإحنا دبل كليك كنترول A، بنروح على Effect الامبليتيود اند كومبريشن، وبعدين نختار النورمالايز ونعمل طبعا الرقم تبعنا. ممكن احنا زي ما حكينا نوحده ونضلنا حافظينه للآخر 96. نسمع الصوت لحاله. When pedaling, all of your leg muscles. نروح على الفايلز ونرجع للبروجكت تبعنا. تمام، هذا نفس الحاجة، دبل كليك كنترول A ونختار Effect Amplitude and Compression Normalize، نفس الرقم، Apply. نسمع. نلاحظ انه المشكلة الاولى انحلت عنا. طيب نرجع للمالتي تراك. هنا في عنا كمان شغلة مهمة جدا بس ننتبه لها، الفوليوم. لاحظ هو وين جاي تبع كل صوت، جاييني في الأربعة تقريبا، بدنا نرجعه احنا للصفر. جاي من البريمير بالشكل هذا او حتى اعلى من الأربعة، جاييني في 10، فنرجعه للصفر. طيب تمام. الآن بدنا نروح نجيب الملفات اللي بدنا نشتغل عليها. فخلينا نفتح الفايلز، هاي الفايلز، ونروح على المجلد تبعنا. في عنا مجلد اسمه imported files، هذا باخد كل الملفات اللي فيه وبجيبها على الاوديشن على الفايلز. طيب كمان نقطة قبل ما نبدأ احنا في عملية المونتاج، بدنا نعمل الماركرز، وهذه خطوة مهمة جدا دائما بنعملها لما يكون في عندي فيديو. نبدأ من البداية ونخلي شاشة الماركرز عندنا مفتوحة عشان نشتغل عليها، ونبدأ نحدد. ممكن أنا أعمل ميوت بس للصوت هنا عشان يعني وأنا بحكي ما يكون مزعج. بدي أحدد وين بداية ظهور النص بالضبط. طبعا وقفت أنا هنا وببدأ أبحث عن بداية النص هذا. ممكن أخذ أداة selection tool وأحدد نطاق وأشوف وين خروج هذا النص. خلاص تمام، نضغط بالشكل هذا. طيب هنا ضاف لي الماركر، نلاحظ وين ضاف لي اياه على كل الفيديو، له نقطة بداية ونقطة نهاية. ونعمل زوم نشوف، لاحظوا كيف الماركر واحد. لو انا عامل ماركر زي اللي كنا نشتغل عليه من قبل، هاي بس بيعطيني نقطة واحدة. بس احنا الان صار في عندي نقطة بداية ونقطة نهاية، وفي عندي ديوريشن لهم، هاي تراجع عن الثاني. هذا ممكن انا اروح اعطيه اسم التكست in out 1. في عندي كمان نص تاني بدنا نروح نحدده نشوف وين هو.
هذا النص وين بدايته وين نهايته، برضو بدنا نحدد من هنا. تمام، ونشوف هيك خرج من المشهد. فبنفس الآلية راح أضغط وممكن أعطيه نفس الاسم بس مع تغيير الرقم 2. كمان بدي أضيف ماركر على النص اللي بعده عندما يظهر. بالضبط، مجرد ما يظهر هذا النص بهذا الشكل. بدي أعطيه ماركر مش ديوريشن، ماركر عادي. بنكمل على النصوص اللي موجودة عندنا بنعطيها الماركرز، وكل واحد ممكن أنا أسميه بنفس النص اللي ظاهر عندي. هاي تكست. على فرض انتهينا من موضوع الماركرز، بدنا نروح على الفايلز ونشغل الأوتو بلاي ونبدأ نسمع في الأصوات اللي جبناها. When pedaling, طيب هنا أنا ما في عندي تراكات كفاية، فممكن أروح على مالتي تراك، insert عفوا مالتي تراك، تراكس، add stereo audio track. هنا أخده لتحت هنا، وبدي أسميه SFX. SFX1. وبدي أضيف عليه، يعني أجيب عليه الأصوات. أنا لسه أنا عامل ميوت لكل شيء، بس خلي شغلنا في ال SFX. طيب في عندي صوت هنا هذا، أوكي، راح أجيبه مع الفيديو في الماركر الأول اللي احنا عملناه. خلينا عشان برضو نرتب أمورنا ونكون شايفين احنا ايش بنشتغل. فهي الفايلز وهي الفيديو. نعمل زوم ونسمع الصوت. طيب. في مثلث الافكتس اللي حكينا عنه في المحاضرة الماضية، في عنا شغلة بتشتغل على الارمونكس، وفي عنا شغلة بتشتغل على حكينا الديلي. الديلي هنا ممكن نستفيد منها في التايم ستريتش، وهذا برضو شرحناه في محاضرات سابقة. بضغط على التايم ستريتش بيجيب لي هنا، لما انا افعل التايم ستريتش في النهاية انا بكون قادر انه اعمل ستريتش للتايم، ازود هذا التايم. ليش؟ اساس يتماشى مع المشهد الموجود عندي. انا زودت التايم بهذا الشكل، ونروح نشوف النتيجة. ممتاز. انا خليني اعمل تراجع على الستريتش بس تشوفوا قبل وبعد. لا، انا محتاج وقت اطول لدخول وخروج النص هذا. ممكن اخف شوية الديلي. بهذا الشكل. تمام. ممتاز جدا.
طيب الآن نضيف تراك جديد كمان. خليني أحدد هذا وأروح على Effect، عفوا على مالت تراكس Add Stereo Audio Track SFX2، وراح يلزمني كمان SFX3. فهي SFX3، هاي التراكات الثلاثة. طيب خلينا نعمل عليهم زوم بهذا الشكل. نروح للأصوات اللي موجودة عندنا. ممتاز. ناخذ هذا الصوت وأجيبه على SFX2. ممكن نعمل زوم عشان نشوف تفاصيل أكتر بهذا الشكل. لا، هذا الصوت بالضبط، هذا الصوت اللي أنا محتاجه، إنه مختلف عن الصوت اللي عندي هنا. تمام، هذا ظهور النص. خلينا نشتغل عليه بشكل شوي موسع. أول حاجة نحاول إن يعني نمشي الصوت مع الصورة، مع الحركة تاعت الفيديو، إنه هل بيظهر في الوقت المناسب ولا متأخر. طبعا إحنا بنعرف إنه ممكن نحدد نطاق زمني. تمام. طيب هذا اوكي. بدي اروح اضيف عليه افكت. طيب دبل كليك ونروح على افكت ريفيرب، ستوديو ريفيرب، وناخذ منها مثلا نسمع هذا، نعطيه اكتر. تمام. شوف بدون الريفيرب، بالريفيرب الصوت بضله مستمر معانا، وهاي ابلاي له. نرجع على المالتي تراك. بدي اخذ الان نسخة من هذا للقفلة، للنهاية تاعت خروج النص، وبدي اياها تكون بالعكس. طيب Alt وبأسحب هذا الصوت وبجيبه هنا. الآن في عنا مشكلة، إنه أي إفكت أنا بعمله على هذا مثلا، هي رحت على إفكت بدي أعمل ريفيرس للصوت، بلاحظ إنه صار طبق على الأول. هما الاثنين نفس الأوديو فايل. هاي تراجع، عفوا كنترول شيفت زد، كنترول شيفت زد. خليني أرجع على الويف فورم وأعمل له ريفيرس تاني. طيب طبق عليه نفس الحاجة. أنا ممكن بعد ما نسخت أعمل بالزر اليمين و convert to unique copy، إنه يطلع لي إياه كنسخة منفصلة. وهنا لو أنا رحت عملت أي إفكت عليه، على هذا الصوت، أرجع أعمل إفكت ريفيرس، يفترض إنه ما يتطبق على الصوت الأول. كويس، فصلتهم عن بعض. طيب نشوف. ممتاز. شوفوا أنا بعد ما عملت الإفكت على هذا اللي هو الجريت هول أو الريفيرب، رحت نسخته وعكسته. لو أنا نسخت قبل الإفكت، فأنا بدي أضيف الإفكت قبل ما أعكس الصوت، أضيف الإفكت تاني قبل ما أعكس الصوت عشان يجي معي الصوت صحيح. نشوف النتيجة. خلاص. طيب ممكن إحنا نبدأ بس نحرك شوية. ممتاز جدا. بدنا نيجي نوصل الصوتين في بعض، فنرجع على الويف فورم، باخد مثلا جزء منه بهذا الشكل، كنترول سي، وفي النهاية
كنترول في. اوكي، ضاف لي تكملة لهذا الصوت. هاي في الملتي تراك بأجل الصوت لآخره يعني. تمام، هذا نفس الحاجة بس هذا من البداية. كنترول سي وبجيب الصوت في البداية. خليني تاني كنترول سي وأجيب الصوت في البداية كنترول في، ونروح للملتي تراك بنفس الآلية وناخد الصوت كامل. ممكن نرجع نسمع. حلو. حتى هنا ممكن أنا أخذ له كمان مرة في الويف فورم. هاي كنترول سي وهاي كنترول في. اوكي، نرجع على الملتي تراك وناخد الزمن كامل. وهذا نفس الحاجة. بهذا الشكل. انه يضل فيه عندي استمرارية في هذا الصوت. انا ما حفظت لسه. هاي كنترول اس. اوكي، في نفس المجلد تبعنا. اوكي، يس اول. تمام. كمان شغلة مهمة جدا ما ننساها، احنا عنا صوت ضفناه هنا، نتأكد انه احنا عاملين له لوك ان تايم. هذه النقطة مهمة. ونيجي برضو على الصوتين التانيين لوك ان تايم مهم جدا. وبرضو بدي اعطيهم اللون، نفس اللون مع بعض عشان نعرف انهم هما الاثنين نفس الصوت. شغل. حلو. طيب لأننا نصنع صوت تاني فراح نعمل فايل نيو اوديو فايل. بدي اسميه براون اوكي. هعمل افكت جنريت. راح ناخد من الجنريت نويز ونتأكد ان مختارين البراون، وبدي اخد مدة 20 ثانية ونسمع هذا النويز اللي احنا اخدناه. هاخد او انتقل للسبكترال فيو. في السبكترال فيو راح اخد اللاسو تول واحدد الهاي فريكونسيز اللي هنا بهذا الشكل. طبعا انا محددهم بسمعهم. هذه شغلة. الشغلة الثانية ممكن اعمل عليهم افكت على هذه المساحة. هاي هختار افكت. طيب هنختار افكت، ومن الافكت نختار موديوليشن، وبعدين هختار فلنجر. نسمع. هذا بدون وهذا بالافكت. تمام. طيب نعمل ابلاي. نفس يعني المساحة. لاحظوا هنا هاي الافكت اللي صار، هذا الفلنجر اللي صار. تمام. طيب نفس المسافة او المساحة اللي احنا مختارينها راح اروح اطبق عليها افكت تاني. هاخد افكت سبيشال، ناخد منها دوبلر شيفتر. تمام. هاي ابلاي بالاعدادات الافتراضية تاعتها. طيب هيك انا اوكي. هاي التو افكتس اللي بدي اياهم. خليني ارجع لتراك الصوت
الويف فورم، اشوف ايش اللي احنا عملناه ونسمع الصوت. النهاية خلينا نركز في النهاية لانه فيها هنا عندي تعديل. هذا بدي اعتبره نويز فبدي احذفه. لانه في هنا يعني منطقة انا ما كنتش محددها، فهي ديليت إلها. نروح نحفظ هاي كنترول اس براون دوت ويف، وهاي اوكي. ممكن نرجع للمالتي تراك ونيجي نضيف الصوت تبعنا اللي احنا عملناه. نرجع تحت، احنا حفظناه اسمه براون. هاي براون ممتاز. طيب ناخذ براون هنا، حخفض صوته بهذا الشكل. تمام، واعمل تداخل ما بينهم يكون من بداية يعني تراك الصوت هذه المنطقة. وممكن كمان ارجع على الويف فورم نعمل له فيد لكل الصوت. هاي فيد ان وفيد اوت. نرجع نسمع كمان مرة. الفيد اوت كتير، ممكن احنا نروح نخففه. ممكن كمان حتى نعمل هنا نقطة ونخفض شوية الصوت. على الويف فورم برضو بنضيف افكت اخير. مثلا من افكت نروح على ديلي اند ايكو ونختار انالوج ديلي، نختار دب ديلي ونسمع. نخفض الدراي ديلي، نخفض شوية في الفيدباك، وهي ابلاي. نرجع على المالتي تراك كآخر مرة. تمام.